السلام عليكم. اليوم المقطع بسيط وهو عن تركيب الرامات بسهولة. وقبل لا تاخذ الرامات أو تضيف رامات على الجهاز لازم تتأكد أن الرام متوافق مع المذربورد من حيث الدي دي ار، وهل هو 2400 أو 3200 أقصى حد لك. يعني قبل لا تشتري رامات تضيفها أفضل شيء أنك تشتري نفس النوع اللي أنت مركبها على الجهاز من قبل. وإن ما لقيت حاول تاخذ شيء متوافق مع المذربورد. خليكم الآن مع مقطع التركيب. طيب بسم الله. هنا مكان الرامات. أنا عندي 4 مداخل مركب من أول ثنتين، وشريت نفس النوع. طبعا أخذتها من نيو إج جي سكيلز اللي هي 8 جيجا الواحدة. كنت ماخذ ثنتين مركب 16، قلت أضيف ثنتين من الآن. هذه المداخل. أنا عندي المدخل في المذر بورد اللي هي الأكس 470 أزرق. طبعا أنا أعتذر عن التصوير من الزاوية هذه، يعني كان صعب شوي التصوير لأني كنت مضطر أمسك بيدين، فكان التصوير شوي سيء. طبعا عادي سهل جدا، الرامات لا تحتاج تعريف ولا أيا كان. فكها ركبها واضغط عليها، بس اللهم انك تركبها في المداخل صح، لانه يجيك في جهة قصيرة اقصر من الثانية وجهة اطول من الثانية في اللي هي في المداخل. اوزنها بس واكبسها وعادي. شوف انا هذا عندي المدخل الان ما ينفك، مو بالمدخل اللي هو الكليبس اللي على اليسار ما في، يعني ثابت من على اليمين بس يفك معي. هنا جاي انا اركب، لكن شوي المروحة تبع المعالج هي اللي شوي كانت مضايقتني، لكن الحمد لله مشى الحال فيها وتركبت. تكبس عليها لين ما يطلع لك الصوت، وتكون متساوية مع اللي قبلها. يعني تشوف أنت إذا كبستها بتبين معك أنها على مستوى واحد. نجيب هنا القطعة الثانية، نفس الموضوع. أنا أدخلها من الجهة اليسار لأنه ما في كليبس، وبعدين ضغطتها من على اليمين. شيك بعدها تشيك سريع أنهم على مستوى واحد، وخلاص شغل الجهاز. إذا دخلت على الجهاز يعني أنك تدخل من البايس عشان تتأكد أنهم شغالين كلها. بيعطيك لنا مثلا انا كنت مركب 16 واعطاني 32، خلاص مجرد ما يعطيك لنا 32 جيجا الرامات صارت خلاص امورك في السليم. او انك بعد ما تشغل الجهاز تروح من جهاز الكمبيوتر كليك يمين وتدخل على الخصائص، بيبين لك ان هل هي انضافت ولا لا، 32 جيجا صارت ولا باقي على ما هي عليه. صلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.